مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. جاسبر كو vous allez bien. مرحبا بكم في كويزين شهرزاد، مطبخ شهرزاد. اليوم ما شاء الله je viens vous présenter un gâteau au chocolat, des sablés très très bon ou très économique et très facile à faire. Alors نقولوا بسم الله المقادير. Alors pour les ingrédients واش عندي لهنايا 250 غرام تاع لا مارغرين، تقدروا ميم تستعملوا لو بور. عندي لهنايا ان فيغ تاع مايزينا، عندي ان فيغ كاس تاع دي كاكاوات مولو محمصين وملحيين، كاس تاع كاوكاو محمص وملحي. عندي لهنايا زوج مغارف كبار 2 كويير ا سوب دو سكر غلاس من سكر غلاس. عندي لهنايا 2 كويير ا سوب تاع لا باتا تارتيني، تقدروا ديروا نوتيلا فيفيتيلا سي كون فو فولي. لهنايا عندي لهنايا 2 غروند كويير تاني ا سوب تاع دو كاكاو، بصح الكاكاو لازم تكون من نوعيه جيده. عندي لهنايا زوج حبات بيض 2 زو، عندي دو لا فارين، وعندي لهنايا خميره الحلوى ان باكي دو ليفير شيميك. نبداو l'étape, la première étape c'est de préparer la pâte. Alors bismillah, عندي لهنايا لا مارغرين تاعي ندير 250 غرام. فوالا، يعني العمليه فريمون سهله. عندي لهنايا كاس تاع نشا تاع لا مايزينا، عندي انا لا مايزينا نغربلها ونخبيها. نتوما تقدروا ميم اذا ما غربلتوهاش تقدروا تغربلوها دركا. عندي لهنايا زوج مغارف كبار تاع سكر غلاس، 2 غروند كويير تاع سكر غلاس. لهنايا عندي زوج مغارف كبار تاع الكاكاو يكون امير. عندي اوسي عندي لهنايا زوج باردون او لا لا جا في نقاف معليش. عندي 2 غروند كويير تاع لا باتا تارتيني معليش. نغربل هادو، نجيب تقريبا كويير، نغربل لو سكر غلاس والكاكاو تاعي باش ما يكونوش عندنا لي غرومو. فوالا كيما راكم تشوفوا. فوالا لهنا كاسكو شفي نبدا نخلط المزيج تاعي، الميلونج تاعي نبدا نخلطو. فوالا الوغ لهنا بعد ما شفتو هذا هاوليك الميلونج تاعي بعد ما خلطتو، كاسكو شفي نزيد الكاس تاع الكاوكاو تاعي اللي محمصتو ورحيتو. سي دي كاكاوات مولو غريي مولو. فوالا نزيد لهنايا لي 2 زو تاعي. بسم الله. فوالا نخلطهم مليح، نخلط اوسي دوسمون باش ما نسيحش كيما الخطه الاولى. فوالا هاوليك لو ميلونج تاعي هاو يتخلط. تقدروا ديروا هاد الطريقه، هاد العمليه تقدروا ديروها بالباتور فوالا ولا بيديكم. شوفوا لا تيكستور تاعو. لهنا واش ندير؟ لهنا نبدا نزيد بشويه لا فارين تاعي مع الخميره الكاطو. الوغ لهنايا نبدا بالكاس ونشوف. نزيد لهنا ندير ان فيغ دو فارين، ندير له نص باكي تاع لا ليفور بولونجير بلوتو لا ليفور شيميك، ان دومي باكي تاع لا ليفور شيميك. اوسي نغربلها. لهنايا هاد العمليه دوكا نستعمل يدي. لا maintenant je commence à ramasser la pâte avec mes mains. Voilà.
ونشوف شحال تزيد. اللم ماشي نعد البنات سي فو بلي سورتو بور لي ديبوتونت اي تو لا بات لازم نلموها. بور لي سابلي بور نيمبورط كال بات ا غاتو لازم نلمو لا بات تاعنا. الوغ نزيد لهنايا نزيد لو دوزيام فيغ تاعي تاع لا فارين. بيان سور لازم نجوزو كامل. سورتو مع الصيف لازم نغربلو لا فارين تاعنا، لازم نجوزوها وتاعنا صا سي اوبليغاتوار. سورتو نزيد تاني كنزيد نلم لا بات تاعي. البنات لهنايا بعد ما زدت لها لا فارين، شوفوا البنات انا جاتني 3 كيسان وزوج مغارف 3 فيغ اي 2 كويير 2 غروند كويير. شوفوا هاوليك القوام تاعها، لا تيكستور تاعها كيفاش دير، شوفوا كيفاش تجي طريه. فوالا لهنايا كاسكو جو في البنات، لهنا جي بريباري مون بابي كويسون، تقدروا ميم ما نساشي معليش يا با بروبليم. نقسمها على 2، وحده نخليها تريح وحده نبسطها. دونك نعاود نولي لكم. الوغ لهنايا نحط عليهم بابي كويسون تاعي ونبدا نبسط. باش نسهل عليا الخدمه تاعي وما نسحقش ميم با لا فارين بور لا سوب بودري تو. فوالا بهذه الطريقه نكمل. البنات شوفوا لهنايا بعد ما بسطتها هايدي كي خرجت لي لاباط. الوغ كاسكو جو في لهنايا عندي هادو لي 3 مول هادو. الوغ عندي هذا لو بتي كور، وعندي هذا قيس الدمعه هادي، وعندي هذا اللوفر. البنات الحاجه الاولى واش ندير، شوفوا القوام تاع لاباط تاعنا ولازم هاي ليك شوفوا توت فون. لهنايا واش لازم بالعقل نحط يدي، نحط لو مول تاعي تاع لو كور نحطو ونطبع ونعاود نجبد. هذه قلتها لكم نورمالمون، قلتها لكم في لي صابلي. معنيناش نحط يدي، نحط الطابع تاعي، نعبز ونعاود نجبد هكذا باش تقعد لنا لا فورم تاعها. فوالا نكمل هادو لي ديسان، نكملهم نطبعهم ونحطهم في لو مول ونسخن لو مول تاعي ا 180 دوغري باش هكذا ندخل ديريكتومون لي غاتو تاعي يطيبوا. الوغ لهنايا البنات راني عمرت لو مول تاعي. دوكا واش ندخلو لو فور بريشوفي ا 180 دوغري. فوالا بهذه الطريقه. الوغ البنات لهنايا بعد ما دخلتهم داخل الفوق وطيبتهم، هذه كميه نص كميه اللي يعني استعملتها. كاسكو جو في لهنايا حكمت لا باتا تارتيني. لا باتا تارتيني هذه اللي راح نستعملها. واش ندير، نحكم زوج حبات تاوعي هامليك، نعمر وحده بلا باتا تارتيني تاعي بهذه الطريقه. هلا نعمرهم كاع. البنات ما تخافوش لهنايا، ما تخافوش يجي الكاطو تاعكم سكري، باسكو شوفوا ديجا حطينا دو غروند كويير تاع سكر غلاس، دونك الحلاوه حتجينا جوست. لهنايا نعمرهم كاع وننتقلوا للطريقه الثالثه والاخيره تاع لا ديكوراسيون. لا ديكوراسيون سي سولون فوتر غو. فوالا هاي ليك نعمرهم كاع ونعاود نولي لكم. الوغ لهنايا البنات بعد ما عمرتهم بلا باتا تارتيني هامليك نشفو. كاسكو جو في فير لهنايا، شوفوا البنات هنايا خديت دو شوكولا اولي ذوبتها. قص انا خديت قص 250 غرام تاع شوكولا اولي، ذوبتها او ميكرووند، تقدروا تذوبوها ميم في بان ماري. زدت لها 250 غرام، زدت لها 2 كويير اي دومي تاع الزيت. شاك 100 غرام يكون عندك اون كويير سوب تاع الزيت. فوالا وخليتها دوكا راهي تتفات. لهنايا نديرو الكلاصاج تاعنا، هذه سي لا ديرنيير ايتاب افون لا ديكوراسيون. لهنايا واش نحكم الحبه تاعي، هذا البابي كويسون اللي استعملته قبيله، نحكم الحبه تاعي تاع الكاطو
نحطها سور اون فورشيت. هاي لك الطريقه نوريها لكم. نحطها سور اون فورشيت. واش ندير؟ نبدا استنى باش تشوفوا مليح في الكاميرا. هكذا ونبدا نغلاسيها. فوالا باش يجينا ان غلاساج فريمون كوم ان ميروار. فوالا ونحطها ونخليها تنشف. فوالا نزيد لكم لين دوزيام تاع لو كور بهذه الطريقه. نخليها تقطر مليح باش يجينا الكلاصاج تاعنا فريمون ليس. فوالا ونحطها ونخليها تنشف. فوالا نكملهم كاع نعاود نجي باش نوريكم كومون جو في ديكوري. هذه حاجه الاولى برك 1 مينوت. لهنايا بليسك حندير هذا اللوفال والدمعه والكور. نتوما لا ديكوراسيون على حسابكم، على حساب المقدور تاعكم وعلى حساب واش حبيتو. دونك انا لهنايا نزيد لها كالكو بيرل، لهنايا نزيد لها كالكو بيرل، لهنايا نحط لها لا في دور والدمعه تاعي نحط لها اون نوا. دونك سي كون فو فولي. الوغ البنات لهنايا حطيت اون نوا دو بيكون، لهنايا حطيت لهنايا كالكو بيرل ما باش داك تشوفوا مليح. ولهنايا هاي ليك لا في دور تاعي، هادي سي اون في دور. واش ندير؟ شوفوا الطريقه اللي حندير بها. كاين اللي ما يعرفوش يستعملوها. الوغ جو في سا، نحكم ان سيزو، تقدروا ميم اون بانس مي انا ما عنديش. هاي ليك جو لا كوب لا في دور تاعي، جو لا كوب ونحطها في لو كور تاعي. فوالا نستناو نحكم الكاميرا باش تشوفوا. هادو لي بان لهنايا، وهاي ليك لا في، وهاي ليك نوات بيكون تاعي. لهنايا هادو لي 3 موديل ندير لهم كاع لو غلاساج وندير لهم لا ديكوراسيون، ومن بعد ان شاء الله نبعث لكم لي فوتو. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه لا غوسيت. ان شاء الله تجربوها. ما تنساوش mon Instagram c'est cuisine en Shahrazad en cuisine, et le groupe تاع Facebook c'est les délices de Shahrazad. donc مرحبا بكم. ما تنساوش ديروا لي لايك، ان لايك ولا ان جيم في لا فيديو. والى اللقاء وصفه جديده ان شاء الله. j'espère de vous revoir une prochaine fois avec une bonne recette, et الى اللقاء. au revoir.